في بداية الكلمة. In the beginning. دب دب. bear. دال دال في بداية الكلمة. In the beginning. ديك ديك. Rooster. دال دال في وسط الكلمة. In the middle. مدرسة مدرسة. School. دال دال في وسط الكلمة. In the middle. وردة وردة. Flower. دال دال في نهاية الكلمة. At the end. قرد قرد. Monkey. دال دال في نهاية الكلمة. At the end. أسد أسد. Lion. ذال ذال في بداية الكلمة. In the beginning. ذئب ذئب. wolf. ذال ذال في بداية الكلمة. In the beginning. ذباب ذباب. flies. ذال ذال في وسط الكلمة. In the middle. حذاء حذاء. Shoe. ذال ذال في وسط الكلمة. In the middle. أذن أذن. Ear. ذال ذال في نهاية الكلمة. At the end. تلميذ تلميذ. Student. ذال ذال في نهاية الكلمة. At the end. قنفذ قنفذ. Hedgehog. Please like and subscribe and share with all your friends. Thanks for watching.